أهلا ومرحبا بكم في وصفة اليوم. إن شاء الله غادي نحضروا اليوم مع بعضياتنا بسكوي على شكل باندا. كيف ما كتشوفوا كيجي رائع في المنظر وهائل في المذاق. صراحة يمكن لكم ترافقوا هذا البسكوي بجميع حلويات العيد ميلاد اللي كتوجدوا لوليداتكم أو لا تعطيهم ليهم يديهم معهم الكوتي. فندوزو المقادير على بركة الله بلا ما نطول عليكم. نبغي نشير في الأول فقط أن إن شاء الله المقادير غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف وعلى صفحتنا باج فيسبوك. غادي نخلي لكم في نفس الوقت الرابط ديالها حتى هو في صندوق الوصف. فندوزو الأول المكون اللي غادي نحتاجو. عندي هنا الزبدة، غنحتاج 160 غرام ديال الزبدة من عندي هنا نوعين، زبدة المارغرين وزبدة العبار اللي هي زبدة حيوانية. خلطت النوعين، غادي ندمجهم مع بعضياتهم مزيان. وغادي فقط هنايا بالنسبه للدمج ما تفوتوش فيهم دقيقه فقط. ما كيحتاج هنا الزبده تخدم بزاف باش كنحافظوا على هذيك اللذه ديالها في البسكوي. فندوزو لثاني مكون اللي غادي نضيفوه هو السكر كلاصي اولا السكر ثقيل. غادي نحتاجو فيه 120 غرام ديال السكر ثقيل مع اضافه ديال رشه ديال الملح. وفي الاخير غادي نسمو بالسكر فانيليا ساشي وحده. كيف ما يمكن لكم اللي ما كيعجبهاش الفاني تنسم باي نكهه كتفضل. صافي وغادي نخدموا هنا المكونات مع بعضياتهم مزيان حتى كندمجوا ديك الزبده مع السكر كلاصي مزيان وكنحصلوا على واحد القوام نوعا ما كريمي. غادي نوضحوا لكم في الفيديو ان شاء الله باش هكا تعرفوا القوام. لابد تعرفوا القوام كيف كيكون. ففي نفس الوقت هنا الخدمه ما تفوتوش فيها حتى هي دقيقه فقط. هاد البسكوي صراحه ما كيحتاجش الدمج بزاف، فباش كنحافظوا على هذيك القرمشه ديالو ملي كيكون كيطيب. كنتمنى يكون واضح عندكم القوام. غادي نخليو الخليط على جنب وندوزو للبيض. عندي هنايا بيضتين، غادي ناخذ منها نحتاج منها فقط بيضه كامله مع صفر بيضه. انا غتشوفوني دابا شنو غندير. غادي نوجد ديك بيضه كامله، وغادي هنا البيضه الثانيه غناخذ منها فقط صفار بيضه. فكيف ما كتشوفوا هنا كنفرق البيض على صفار البيض، وغادي ناخذ فقط صفار بيضه وغادي نضيفها على البيضه الكامله. فكنتمنى الشرح يكون واضح عندكم باش هكا ما يغلطوش السيدات ويديروا البيضتين كاملين غيجيو من الخليط جاري شويه. فهنا غادي ندمج البيضتين مع بعضياتهم اللي هي بيضه كامله مع صفار بيضه. غادي نخلطهم مزيان هكا كيسهل عليا حتى انني ندخل البيض في الخليط. وغادي نضيفوه على دفعتين. نضيف الدفعه الاولى وغادي نخلط مزيان ضروري، وغادي نضيف الدفعه الثانيه في الاخير نضيفها كامله. ان البيض عندي ما كثيرش ما يحتاج انني نفرقو على دفعات كثيره. صافي في الاخير غادي ندير واحد التخليطه الاخيره ديال البيض مع الخليط الاول وندمجو مزيان حتى هو لمده دقيقه. فكيف ما كتشوفوا كل مكون كنضيفو كندمجو فقط لمده دقيقه، غير باش كنحصل على خليط متجانس وفي نفس الوقت ما كيبقاش ليا متكتل على الخليط. فكنتمنى ان هنا القوام هنا كيف ما كتشوفوا كيكون مشابه نوعا ما القوام ديال المايونيز. وغادي نخلي الخليط على جنب وندوزو تاني المواد الناشفه. عندي هنايا الدقيق 240 غرام ديال الدقيق مع 10 غرام ديال الدقيق الذره اللي هو مايزينا. غادي ندمجهم مع بعضياتهم. هنا كيف ما كتشوفوا البسكوي راه ما فيش الخميره فقط عفوا بفعل داك البيض غادي ينتفخ ليا شويه وغادي يجي مقرمش بفعل الزبده. هنا صافي غادي نغربل الدقيق مع مايزينا مزيان وغادي نديرو كامل دفعه واحده. وغادي ندوزو باش ندخلو داك الدقيق مع مايزينا في الخليط اللي وجدنا من قبل. هنا كيف ما كتشوفوا فقط كنحاول ندخلو فيه بشويه بشويه باش هكا ما نخدمش مزيان او ما نخدمش داك الدقيق. لان صراحه هنايا عندي بسكوي كنحاول ما امكن انني نخليه يجيني مقرمش، لان الا خدمته كيصغر في الحجم ديالو. مني غتبوشي وتخشيوه في يطيب كيصغر له الحجم ديالو، ما كيبقاش داك الحجم الاول اللي بوشيتيو عليه كيطيب عليه. فهنا كيف ما كتشوفوا القوام ديالو كيف كيجي. اللي كتوجد لي طاقه بزاف فغادي يجي القوام مشابه للكريم ديال لامون كريمه ديال اللوز. صافي غادي نخلي القوام او عفوا الخليط على جنب وغادي ندوزو. هنا غادي ناخدو بوش مع دوي اللي كتكون مسننه اللي ما توفراتش عندها يمكن لها تستعمل
دوي عاديه ما كاين حتى شي مشكل. صافي وغادي نضيف نصف الكميه في البوش باش هكا ما تطرطقش ليا البوش ملي نكون نستعملها. صافي هنا كتشوفوا كنحاول نضيف نصف الخليط اولا الكميه اللي غادي نقدر نخدم بها. صافي وغادي نجمعها في الجيب الحلواني، وغادي نخلي الجيب الحلواني على جنب وندوز نوجد معكم اللاطه اللي غادي نبوشي فيها. هنا ضروري درت ليها هذا البابي كويسون، ما يمكنش لكم ديروا لها الزيت ولا شي حاجه. صافي وغنبدا نبوشي. كنتمنى الطريقه تكون واضحه عندكم في الفيديو. غادي نعاود معكم مره اخرى، نبداو بالودينات وغادي ندير واحد دايره من على الودينات كتمثل الوجه. غنضيف نعاود معكم مره اخرى، الودينات هما الاولين كيكونوا متباعدين شويه، ونضيف دائره بدايه من الودينات باش كتمثل وجه الباندا. صافي داك الرويس اللي كيبقى ليا في الاخر ديال البوج غادي ننزلو بالاصبع ديالي باش كيجينا الشكل الباندا كيجينا باين وما كيبقاش مشنتف. صافي هنا غادي ندخل لي بسكوي ديالنا للثلاجه لمده 20 دقيقه، ومن بعد الفران كيكون مسخن على 180 درجه. صافي ها هما وجدوا طابو، كنخليهم يتحمروا غير شويه اولا يذهبوا نحيدوهم. وكنوجدوا هنايا الشوكولات الابيض والشوكولات الاسود باش نرسموا به الفم ديال الباندا مع العوينات. كيف ما كتشوفوا كنبداو بالدائره البيضاء اللي كتمثل الفم ديال الباندا. صافي كنديرها على البسكويات كاملين وندوز هنايا العوينات. كندير نقطتين عفوا متباعدتين باش كيمثلوا لي العوينات ديال الباندا. وغادي نرجع من بعد ندير دوك الخطيطات في الشوكولات الابيض باش كنطراسي به فم ديال الباندا. راه غادي تشوفوا في الفيديو. نتمنى انه يكون واضح عندكم الشرح، وفي نفس الوقت طريقه التحضير صراحه ما كيحتاجش الخدمه بزاف وسهل بزاف. ونتمنى انكم تشجعوه وتجربوه، وما تنساوش تخليوا لي لايك وتخليو وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم الى عجبتكم الوصفه، واللي جرباتو تخلي لي تعليق في اسفل الفيديو. فهنايا كيف ما كتشوفوا هنا لحقنا لنهايه الفيديو، فما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم والصحه والراحه.